السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم نهار كامل ما كاش اليوتيوب، نهار كامل مصبح من 7 تاع الصباح وروح حتى لدوكا ما كاش الانترنت، ما كاش اليوتيوب. يوتيوبر بلا يوتيوب ما تقدر تشوف les notifications تاع شكون كتب لك، شكون ما كتب لك. انا علاش نفتح اليوتيوب؟ نفتح باش parce que عندي les abonnés يطرحوا عليا اسئله، نجاوبهم على كامل انشغالاتهم، ونفتح اليوتيوب باش نزيد نحفز روحي ونزيد نتعلم امور اللي ما نعرفهمش. انا يوتيوبر، نقدم في اليوتيوب وناخذ من اليوتيوب، نزيد نتعلم من اليوتيوب، نحفز روحي مليح، نأهل روحي مليح، نزيد نتعلم حوايج اللي ما نعرفهمش ونزيد ننفع بهم المبتدئين داخل القناة في اليوتيوب. Donc اليوتيوب c'est indispensable، c'est un réseau social تابع ل filière تاع جوجل. معرفة كبيرة. مش ما تامنش كلش في اليوتيوب، باش يكون على بالك، يعني ما تامنش كلش في اليوتيوب، معمر بالخرطي، surtout هذيك تاع un exemple مثلا تسودي الحديد بالماء والملح، فهمت؟ تسودي الحديد بالماء والملح، هذيك les conséquences تاع تسودي الحديد بالماء والملح، يتحرقوا لك الخيوط داخل l'encastrement في دارك، يتحرقوا كامل. كيفاش الناس المبدعين في العالم البحث الصناعي اخترع لك آلة التلحيم مهيئة ومجهزة بكامل القطع الإلكترونية الأساسية الموجودة في آلة التلحيم، تجي نتايا تقول لي حبس الماء والملح وتسودي به. على بالنا بلي تسودي، شفنا بلي شفناكم في اليوتيوب بلي صح تسودي، شفناكم في اليوتيوب بلي تسودي، بصح وري les conséquences، وري الخطورة تاعها، تاع خطر التكهرب وخطر يتحرقوا لك la ligne تاعك اللي جاية من ال compteur تتحرق باكملها. تاع شي خاسر كتر من اللي تشري poste à souder ب1,5 مليون. والله راه اليوم ضاق خاطري بلا الانترنت. واش نقول لكم خوتي، تلقاو في ساعة الخير ان شاء الله. بارك العشية نفتحوا لكم live باذن الله، بمشيئة الله تعالى، نشوفوا كاش sujet هكذا مليح فيه تيمار، نفتحوا live في القناة ال bricolage هذه. هيا في امان الله، السلام عليكم، ربي يحفظكم، صحيح.